نبتدي النهارده الشغل بتاعنا بقى علشان ما نعطلش الناس والناس تلحق تنام. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. النهارده هنتكلم على موضوع مهم ولكن من خلال عرض الحالات، ومن هنا تبدأ تظهر أهمية الكيس بيزد ليرنينج أو الكيس بيزد سيناريوز، أو إحنا بنسميها السي بي ال. لو حد درس بالأنظمة دي أعتقد معظم الناس اللي بتسمعني دلوقتي الأجيال القديمة شوية ما درستش بالأنظمة دي. إحنا كنا بندرس يعني شوية العلم صلت كده، كانت محاضرات نظرية ومحاضرات عملي، لكن ما كناش بندرس بطريقة السي بي ال دي خالص أو الكيس بيزد ليرنينج، رغم ان هي طريقه مهمه جدا جدا في توصيل المعلومه وتثبيتها. والراجل ده جون ديوي ده من الناس المؤثره في قصه الكيس بيز ليرنينج. هو فيلسوف امريكي وراجل له فلسفته في التربيه، ومن الناس اللي اعتقد اللي اقامت عليهم امريكا الحضاره يعني بتاعتها. فاحنا ان شاء الله هنشتغل بالطريقه دي الكيس بيست ليرنينج من خلال عرض الحالات. فهل انتم مستعدون؟ وبنأكد برضو الصوت واضح ولا لا، لاني بتكلم من السماعه دي علشان الصوت يبقى انقى. فقولوا لي كده الصوت وضعه ايه قبل ما نبتدي العرض ان شاء الله. طيب اوكي، بسم الله. كيس نمبر 1. The female kid 7 years old complains of scalp lesions oozing pus of gradual onset for 4 months. طبعا العيان ده جالي بقاله فترة بيظهر له oozing lesions في السكالب وبتأوز بس، والأم طبعا كالعادة جربت ميني توبيكال بريباريشنز. وعلى فكرة المريض ده كان راح لأطباء. الصوت مش واضح، في حد بيقول الصوت مش واضح. راحت لمجموعة من الأطباء وعملوا بريسكريبشنز للطفلة دي، وجربت الأم بريسكريبشن في التاني ومفيش نتيجة. فأنا هعرض عليكم الكلينيكال ويا ريت نشوف مع بعض كده الكلينيكال عامل إزاي. أنتوا شايفين هنا يعني السهم هنا واضح، شايفين ده باستيول على فكرة، وفي بليكس اريثيميتاس بليكس، وطبعا ديفويد اوف هار، الشعر واقع منها، وبعدين في اذر اريز برضو فيها الوبيشيز. طب نبص كده هنا، دي مناظر تانية لنفس الطفل من اسقاطات تانية. يعني هنا شايفين هنا في فوليكولايتس واضحة جدا، وهنا برضو تحس ان في شوية لوس اوف هار. فلحد كده انا هقف واطلب من حضراتكم التشخيص، او ان احنا نفكر في تشخيصات في الحالة دي. طفل 7 سنوات بيشتكي من اوزنج ليجنز بقالها فترة كذا شهر. الأم راحت لدكاترة وأخذت علاجات وجات لي بالبرزنتيشن ده. فإيه رأي حضراتكم في الناس يا جماعة بتسأل فين الصور، واللي بيسأل يقول لي فين الصوت؟ هو يعني معقولة في مشكلة؟ ما أعتقدش يعني. طيب الناس كلها بدأت تقول لك فين الدرموسكوبي، كويس جدا. يعني الناس بدأت تسأل على التولز اللي عندك في العيادة اللي هتبدأ تستخدمها، والناس بدأت تستعجل برضو التشخيص، وناس تقول dissecting cellulitis of scalp، وناس في آلة فوليكولر أو فوليكولايتس دي كالفانز. كلها تفكيرات كويسة. طيب لحد هنا وهقف وهقول لك الديفرنشال دايجنوزس. احنا نفكر كده،
او معظم الدكتورز اللي شافوا الحاله دي قال لك دي بكتيريال فيلوكولايتس اكيد، لان كان الوصفات معظمها توبيكال انتيبيوتكس وسيستميك انتيبيوتكس، وبعدين المريض يسيب الدكتور ويروح لدكتور تاني برضه يديله توبيكال اند سيستميك انتيبيوتكس، وكأن في اصرار على هذا الامر. طيب ماشي، هو ممكن اكيب ان مايند ان ممكن بكتيريال فيلوكولايتس تعمل حاجه زي دي، لكن اكيد مع المنظر بتاع الهير لوس بالشكل ده والمالتيبليسيتي اللي موجوده تقريبا في الاوكسبت وفي الفولت وفي التمبرال ارياز، يعني كل الارياز دي مصابه وجايه فيها نوع من انواع الديسيمينيشن، فبالتالي انا ممكن افكر في السيكاتريشيال فيلوكولايتس ممكن. طيب احنا الناس طلبت درموسكوب، فادي الدرموسكوبي بتاع البيشنت. كمان في ناس بتزيد بتقول لك ايه لايكن بلانوفايلاريس. طيب ده الدرموسكوبي بتاع البيشنت، في حد يقدر يستنتج من الدرموسكوبي ده الدايجنوزس؟ طيب الناس عايزه صور الكلينيكال تاني. طيب هنعيد تاني في عجاله، الناس اللي لسه داخله. ده طفله 7 سنوات جايه باوزنج ليجنز في السكالب بالمنظر ده، وبعدين زي ما احنا شايفين في some sort of dissemination، وبعدين ده طريقة التفكير، وبعدين ده الهاند تول اللي معايا. فالناس بدأت تقول دي كيس اوف تينيا كابيتس. طيب كلام جميل جدا. ايه اللي انت شايفه في الدرموسكوب علشان نقول ده تينيا كابيتس؟ دكتور ايهاب بيقول في هنا الكوركس الزجزاج هير، وفي ناس قايله الكوما شيبد هير، وفي ناس بتقول الكوركو سكرو هير. ان مجرد رؤيتي للقصه دي هبدا اشك في تينيا كابيتس. طيب انهي نوع من التينيا كابيتس اقدر اقول على الحاله دي؟ يعني كلينيكالي هل اقول على الحاله دي كيريون؟ تعال نبص للكلينيكال تاني. ده الكلينيكال بتاع الحاله. هل اقول على الحاله دي كيليون، ولا هقول عليها رينج وورم، ولا فيفس، ولا ايه؟ طيب دي صورة الطفلة قبل، ودي صورتها بعد 3 weeks من الجرايزوفلوفين، الالترا مايكرونايزد فورم اوف جرايزوفلوفين. only 3 weeks. يعني احنا حالة بالمنظر ده بنتوقع ان هي محتاجة من 2 ل3 على فكرة، لحد ما كل الانفلاميشن ده يسبسايد والشعر يريجرو. احنا هنا بعد 3 اسابيع واضح الفرق، واضح. مش هقول لك انه يعني البنت خفت، لا، بس في فرق واضح نوعا ما. طيب بصوا بقى، احنا علشان نعمل ريفيو of literature of presentation of tinea capitis, what we have in literature, we have non-inflammatory forms وفي inflammatory forms. النون-inflammatory في السكيلي رينج وورم او السكيلي باتش تايب، ده كلينيكالي يعني، وفي البلاك دوت تايب. لكن الانفلاماتوري احنا عندنا الكيريون والاجمنت فوليكولايتس والفيفس. دول 3 forms of inflammatory presentation of tinea capitis. عشان كده لما نيجي نسأل حد نقول له هو التينيا كابيتس شكلها ايه كلينيكالي، يقول لي والله في نون انفلاماتوري فورم يا دكتور. يعني انت بتلاقي الطفل عبارة عن باتش اوف هير لوس، ممكن شوية سكيلز، لكن مفيش انفلاميشن، مفيش باستيولز، مفيش حاجة، مفيش كراستيشنز. وعشان كده احيانا كتير بنلخبطها مع الالوبيشيا ارياتا. مظبوط كده. وفي حالات بتبقى اللي هي انفلاماتوري اللي هي واضحه جدا، بيبقى فيها ديب فورم اوف، مش هنقول ديب فورم اوف افكشن اكيد، لكن هو الهايبر سنسيتيفيتي رياكشن العنيفه اللي بتصاحب الفنجل انفكشن بتعمل مور اند مور انفلاميشن ومور اند مور ديب
inflammation and destructive inflammation. فبالتالي حالات الكيريون والاجمنت فوليكولايتس ممكن بسهوله تبقى associated مع cicatricial alopecia لو neglected. فده البرزنتيشن اوف تينيا كابيتس. حد ينساه؟ اظن انا مقسمها لكم سهله قوي. طيب نرجع للليتريتشر. We will go back to the literature and see what's inside. الجراي سكيلي باتش تايب ده كل اللي بنشوفه بيبقى فيه small erythematous papule around her shaft. الناس برضو بتعمل اللي هو التخطيط ده. الحاجات دي بتفصلنا والله يا جماعه. ماشي. بيبقى فيه small papule وبعدين بتبدا بعد few days بتبدا تبقى باتش وبيبقى ممكن فيها grayish discoloration، شويه سكيلز خفيفه، وطبعا فيها الوبيشيا، والالوبيشيا بتبقى few millimeters above the surface of the skull. وده اول نوع، وعلى فكره يعتبر اشهر نوع من انواع التينيا كابيتس. ده نون انفلاماتوري خالص اهو، يعني very little inflammation موجود. من بعيد في الوبيشيا، تيجي بالدرموسكوب زي ما انت شايف كده في بروكن شورت هير وممكن بلاك دوتس، وفي الوبيشيا واضحه وشويه سكيلز. انتوا معايا كده يا جماعه؟ طيب المنظر ده لو انا ما ركزتش فيه انا ممكن اخطئه مع الالوبيشيا ارياتا، وبتحصل كتير على فكره، كتير جدا بنشوف الحدوته دي. خليكم كده معايا. تمام. طيب النوع الثاني، وده تاني نوع من النون انفلاماتوري تايبس، اللي هو البلاك دوت. طب هو ليه سموه بلاك دوت؟ علشان الهير بيحصل فيه شارب كات وسنكرونايزد شارب كات على just يعني above the level of the skull، يعني يا دوبك الشعر يطلع كده وبيحصل له كات، وبالتالي بيديني البلاك دوت. فعلشان كده احنا بنسميها البلاك دوت تينيا كابيتس، وده اسم توصيفي. وطبعا كل حالات البلاك دوت تينيا كابيتس هي اندوثراكس، بتبقى all of black dot tinea capitis هي اندوثراكس all of them، علشان هو سبب الكات اوف هير ده ان الفنجس بيبقى اندوثراكس ان انفكشن باترن. شايفين الشعر يا دوبك طلع على سطح السكالب وبيحصل له synchronized hair loss، فبتلاقي باتش كده منقطه بالعين المجرده، بالعين المجرده، فبنسميها البلاك دوت الوبيشيا ارياتا. طيب نيجي بعد كده للكيريون. قلنا اول نوع من الانفلاماتوري تايب، والكيريون بيبقى بوجي سويلنج، وخلي بالك هو بينفول تينيا، وبيبقى فيه بقى ميكسد انفكشن، مش بس فانجل، ده ممكن يبقى اسوشيتد مع بكتيريال، وكمان بيبقى ممكن نلاقي الليمف نود افكشن، ليمف ادينوباثي. والحاله دي لو ما اتعالجتش ممكن تعملي سيكاتريشيال الوبيشيا، ولازم تتعالج بحكمه وباستخدام الاستيرويدز. يعني بندي استيرويدز في المانجمنت هنا. لما بتشوف حاله كيريون في مصر، معظم الحالات بتبقى زووفيليك مود اوف انفكشن بالنسبه للتينيا يعني. ده انه وشايفين الكلينيكال، يعني دي كلها حالات كيريون جت في الفتره الاخيره عندي في العياده. شايف انت بتبقى المنظر عنيف جدا، وبيبقى فيه يلوش كراستيشنز وفيه هير لوس عنيف، ولازم تدي علاج مظبوط وتدي ستيرويدز سيستميك كمان في بدايه العلاج علشان تسبير الدستراكشن اللي بيحصل في الهير شافت. طيب النوع الرابع واللي فيه ناس بتنساه وبتعدي عليه في التكست بوك، اللي هو الاجمنت فوليكولايتس. ودي الحاله بتاعتنا النهارده اللي احنا بدانا بيها الويبينار. وعلشان هو الترم مش مشهور قوي وفي ناس بيقع منهم موضوع الاجمنت فوليكولايتس، قلنا ان هو بيبقى فوليكولايتس، يعني انت بتشوف يعني فوليكولايتس واضحه كلينيكالي، وبتشوف باستيولز موجوده بيري فوليكولار باستيولز، بس هي بتبقى حاله مودست شويه عن الكيريون. يعني تقدر تقول ان هي ما بين الكيريون وما بين النون انفلاماتوري
تايبس. في انفلاميشن، الانفلاميشن بيبقى disseminated شويه في السكالب، واخد شويه هنا في الناب وفي الفيرتكس وفي الفولت وفي التمبورال لوبس disseminated شويه، وشويه البليكس او الباتشز بتبقى قليله ومش عامله انفلاميشن لدرجه ان هي تبقى بوجي سويلنج زي الكيريون، يعني درجه اقل شويه، وده الاجمنت فوليكولايتس. واتمنى انكم ما تنسوش الاجمنت فوليكولايتس في التشخيص المقارن لاي فوليكولايتس في السكال في طفل، واحيانا في واحد كبير. وحياتك وركز معايا في الويبينار، لان انا هعرض لك الكلاسيك وهعرض لك الغريب النهارده. يعني النهارده هنعرض شويه حاجات غريبه، انا بس بادئ بالكلاسيك وده المهم. فيبقى الاجمنت فوليكولايتس، الاجمنت فوليكولايتس والنبي اي حاله فوليكولايتس في سكالب في طفل ما تستسهلش وتقول دي بكتيريا الفوليكولايتس على طول. يعني الناس بتستسهل احيانا، لازم تحط البوسيبيليتي ان دي انفلاماتوري تايب اوف تينيا كابيتس اللي هي الاجمنت فوليكولايتس. طيب الحاله الاجمنت فوليكولايتس اهي، دي الحاله اللي احنا عرضناها النهارده. خلاص كده تمام. الحاله الاخيره اللي هو اللاست برزنتيشن اوف تينيا كابيتس الفيفس. الفيفس بيبقى فيه اكستنسيف الوبيشيا، الوبيشيا فظيعه، وبيبقى في حاجه اسمها سكاتشولا. السكاتشولا دي بتبقى ماسز من كيراتينايزد سيلز وباراكيراتوتيك سيلز واكسوديت وانفلاماتوري، عامله حاجه مميزه بيسموها السلفر سكاب او السكاتشولا، اللي هو اللي حضراتكم شايفين ده، وشايفين الماسيف اريا اوف هير لوس. في الحقيقه الباترن ده انا ما بشوفوش كتير، ما عدناش بنشوفه كتير، يعني مش فريكوينت. كان زمان بيتشاف كتير، لكن احنا ما عدناش نشوفه في عياداتنا في الايام الحاليه كتير، لكنه موجود وستيل بنشوفه يعني. طيب لما تجيلي بقى حاله تينيا كابيتس، I'm suspecting a case of tinea capitis، بالذات لو في فوليكولايتس في طفل، والنبي ما تنسى الاجمنت فوليكولايتس. يعني ده التيك هوم مسج يمكن من الحاله اللي انا عرضتها. الديرموسكوبي is a very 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 important tool in your office. مهم جدا، لازم يبقى معاك ديرموسكوب. اي حاله هار without ديرموسكوب في الحقيقه ما فيش significance من الكلينيكال اكزامينيشن اللي انت عملته، وما فيش confidence في الدايجنوزس اللي انت بتعمله. لازم ديرموسكوب، تمام. وطبعا الكي او اتش. يبقى تو تولز مهمين جدا، ديرموسكوبي اند كي او اتش. لازم تتعلمهم ولازم تعملهم ولازم يو هاف تو براكتس. ما تجيش تقول انا ما بعملش كي او اتش، لازم تعمل كي او اتش، والديرموسكوب مهم جدا. طيب واحده واحده. هذا السلايد انا بسميه كده الجامع المانع في الديرموسكوبي اوف تينيا كابيتس. The conclusive slide in dermoscopic features او trichoscopic features of tinea capitis. واحده واحده بقى ونشوفهم مع بعض، ونشوف الحاجات السبيسيفيك والحاجات النون سبيسيفيك واحده واحده. بص هنا على اليمين، ركز معايا على السهم على اليمين. يعني انسى الصور، just focus on this. كوما شيبد هير يعني اتس كوما، هتشوفها زي ما انا جايب لك جنبها. زجزاج شيبد هير يعني هتشوف المنظر ده زجزاج. الكوركوسكرو اللي هو المسمار، اللي هو الكوركوسكرو لايك. خلاص، الثلاثه دول the most specific trichoscopic features of tinea capitis. خلاص، ممكن تشوف الزجزاج هير والكوما شيبد هير والكوركوسكرو in another disorders، بس بتشوفها يعني بنسميها ايه accidentally. لكن لو شفت الثلاثه مجتمعين the three signs شفتهم مع بعض وفي multiplicity in them it's tinea capitis. خلاص، انا اللي هو انا ما اعرفش حاجه تانية تعمل this pattern
في الدرماتولوجي، اللي يعرف يبقى يعرفني. الترايكوتيلومانيا ممكن تعمل بس مش بالشكل ده، مش بالشكل المالتيبل العنيف اللي انت شايفه ده. انا هنا حاطط لك اسهم in colors arrows in colors and you correlate. الكوما شيبد هير الاحمر اهو هنا اهو، عملته تحسبا ان السهم ما يبقاش شغال. بص، كل دي نماذج من الكوما شيبد هير. الزجزاج شيبد هير ده اللون الاخضر اهو واهو، على اختلاف اشكاله واهو. خلاص تمام. الكوركو سكرو المسمار باين جدا هنا اهو، وباين جدا هنا اهو. يعني بصراحه الصور دي من الجاليري عندي وجميله جدا جدا. يمكن انا في الحقيقه اشوف الصور دي احسن من صور الاطالس اللي احنا بنذاكر منها. حلو قوي. يبقى احسن حاجه انك تشوف نتاج شغلك وترجع تدرسه. انا الصوره دي مش مجرد عندي كده وحطيتها، لا، ده انا بحطها وبعينها في فولدر على اللابتوب، وكل شويه ارجع اراجعها معايا. مهم جدا. البلاك دوت، بص على الشمال، البلاك دوت صورته اهو، ده نقطه سوداء. والشورت بروكن هير يعني الصوره بتاعتها ايه؟ ده الكروكي. وبص بقى لو السهم الاورنج دي بلاك دوت هنا اهو، والسهم اللي هو اللون ده اللي هو راح فين في السلايد الثاني دوت الشورت بروكن هير. البلاك دوت والشورت بروكن هير non specific to tinea capitis you can see in alopecia areata، في الاكتيف alopecia areata، و you can see in trichotillomania، وفي التراكشن هير. كل ده تشوف تراكشن alopecia. لكن الكوما شيبد هير والزجزاج والكوركو سكرو الثلاثه مع بعض في فيلد واحد ومالتيبل in the same field، this is tinea capitis till you prove otherwise. وانا اقدر اقول لك الكلام ده من خلال خبرتي، من خلال ماي اكسبرتيز، مش من الليترشر قوي كمان. انا عمري ما شفت المنظر ده الا ما تطلع الحاله دي تينيا كابيتس. فبذمتك الدرموسكوبي مش مهم بقى هنا لو ما عندكش الكي او اتش، او ما عندكش الميكروسكوب، او ما عندكش شرايح. فالترايكوسكوبي او الدرموسكوبي very good and impressive tool، على الاقل تعمل لك سكاننج للسكالب بشكل محترم وتبدا تشوف ده. This slide I advise you to take screenshot و keep in mind different signs of trichoscopy او trichoscopic features in tinea capitis، وانا عملتها لك بالايضاح وبالاسهم وبالايه بالالوان زي ما احنا شايفين. مهم جدا. طيب الكي او اتش مهم جدا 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 جدا. طيب الكي او اتش ده احنا بنعمله ازاي؟ وانا بشوف ايه؟ طيب الكي او اتش بنقسمه لحاجتين، لو هتعمل من السكن او هتعمل من الهير. لو هتعمل من السكن بتيجي على الاكتيف مارجن بتاع السسبكتد تينيا بتاعتك، وتبدا يعني ممكن بكارد بورد تعمل زي كوريتاج خفيف، او ممكن بجلاس سلايد كوريتاج خفيف وزاوت بليدنج. ما توصلش انك تعمل بليدنج، مش كوريتاج قوي، بالراحه كده. وتحط الكونتنت على سلايد، والسلايد ده طبعا لازم تكون انت عامل له ستيرلايزيشن بالالكحول. لازم البليس اللي بتاخد منه الكي او اتش تكون عامل ستيرلايزيشن بالالكحول. لازم تكون منظف الجلاس سلايد كويس جدا، ولازم الكفر سلايد اللي هو الكفر اللي بتحطه تكون منظفه كويس جدا، ومنظفه يعني سيمي ويت بيس اوف جاز كده، علشان ما يسيبش، مش قطن، علشان الفتله بتاعه القطن ممكن مس انتربريتد از هايفي زي ما هنتكلم دلوقتي. يبقى انا هنا النوع الكي او اتش الاولانيه باخدها من السكن الشكل اللي بقول لك عليه ده. الشكل الثاني من الهير برضو بعمل سكرابنج خفيف برضو وباخد، لكن لازم اعمل بلاكينج للهير. باجي اقص الشعرايه اقصها كده خلاص، واخد حزمه بالارتري وهم او عامل بلاكينج، واحط الشعر ده على السلايد،
واحط الكفر سلايد بعد ما احط نقطه الكي او اتش. خلاص. طيب احط الكي او اتش واحط الكفر واستنى في الجلد العادي 20 دقيقه. في الهير ما تستناش كتير، لان الكي او اتش بيديستراكت الهير شافت على فكره، فلازم تبص بسرعه شويه نسبيا، ما تسهاش عليها، ما تسهاش عليها. لكن في السكين لا، خد 20 دقيقه، خد 30 دقيقه براحتك. هو بيديسولف الكيراتين علشان ما تشوفش الكيراتينوسايتس بشكل واضح، وتبدا لو في الهايفي او تبدا اللي هي الفانجل ستراكشرز تبدا تبقى مور كلير اند كلير. الفانجل ستراكشرز قدام حضرتك اهو، انا جايب لك صوره من افضل الصور، ودي كانت صوره واخداها دكتور مارينا جورافلوفا، وكانت مسميها مستر فانجس، وصوره بيرفكت في الحقيقه، يعني صوره جميله من على الميكروسكوب، صوره بديعه وتخليك تقول سبحان الله في خلقه بقى. وده الفطر. طيب انا كدكتور بشوف ايه علشان ما تتلخبطش؟ انت بتدور على الهايفي. الهايفي اللي هي مجمع او جمع او البلورال نيم بتاع الهايفا. الهايفا اللي هو سنجل. الهايفي يعني مجموعه هايفا مع بعض، والمجموعه دي كلها يعني لو في ستراكشرز او هايفيال ستراكشرز انا بسميهم مايسيليوم. يعني انا بسمي الكتله دي، الكتله اللي قدامي دي this is mycelium. والميسيليوم بيبقى عباره عن branched and aggregated هايفي زي ما انت شايف. يعني ايه الهايفي؟ اللي هو السلندريكال ستراكشر اللي احنا شايفينه ده، وبيبقى مميز جدا، مميز جدا. اولا بيبقى ريفراكتايل، بيبقى ريفراكتايل. تمام. الريفراكتايل ده يعني ايه؟ يعني انت you are making the fine microscope it's refractile، يعني تشوفه واضح شويه وبعدين blurred مع الفاين مايكروسكوب، ما بيبقاش واخد صبغه قوي زي حالات الباثولوجي والاتش اند اي، بيبقى ريفراكتايل شويه. لازم يبقى عندك جود ايماجينيشن علشان تشوف الهايفيال ستراكشر. الهايفيال ستراكشر علشان اقول عليها هايفي لازم تبقى برانشد. شايف انت؟ سلندريكال برانشد ستراكشر، سبتيتد يعني بيكون في سبته، والسبته دي بتمثل الخلايا بتاعت او السيلز اللي موجوده في الهايفي. ممكن في الميدل you can see intercalary spores هنا زي ده بالارو هنا، هنا وهنا. تمام. This is called intercalary spores. خلاص. ولما بنشوف الانتركالاري سبورز دي بتبقى مميزه جدا. الهايفي اللي قدامنا ده ممكن يبقى ترو هايفي، خلاص، وممكن يبقى سودو. سودو معناه ايه؟ looks like this، looks like this، لكن بيبقى عباره مش سبتيشن، بيبقى constrictions. يعني الهايفي او السلندريكال ستراكشرز بيبقى عباره عن constrictions مش true septation. الهايفي ده يبقى مولد، والمولد اللي هو في سب كلاسيفايد دو ديرماتوفايت اند نون ديرماتوفايت. والسودو هايفي ده بيبقى لينكد للكانديدا اكتر او اليست لايك فانجاي. تاني، الصوت بيقطع ولا الناس بتعلق بتفصلني؟ الصوت بيقطع ولا ايه؟ الصوت يا جماعه بتشككوني في نفسي، الشك هيموتني. الصوت كويس. امال ايه يا هند؟ يا هند انا هموتك يا هند لما اشوفك. ماشي. بيضللوني، بيطلعوا على الشات يقول لك اصل الصوت بيقطع، اصل احنا مش شايفين صوره، اصله الدكتور بيتكلم مع نفسه. ماشي. تاني نعيد تاني. KOH is a simple, rapid, cheap test you can easily perform in your clinic. خلاص؟ طيب بيتعمل ازاي؟ انا عندي يا اما هاخد من سكين، يا اما من نيل على فكره، يا اما من هير. الاكتر حالات بنشوفها طبعا السكين، بنعمل سكرابنج كده بكاردبورد بيبر
او بجلاس سلايد، ما تعملش bleeding after sterilization by alcohol. take in sterilized glass slide وتعمل الكفر. you clean the cover with gauze not cotton علشان الارتفاكت، علشان الكوتون threads دي you can see as hyphal structures later on، وممكن يبقى ده artifact. وبعدين تحط الدروب اوف كي او اتش وتحط الكفر وتسيبها for 20 minutes. خلاص. لو انت في الوينتر you can make simple heating by light، ولاعه كده، بس يعني ما بنصحش، سيبها شويه وخلاص. الهير نفس الموضوع، ممكن تعمل سكرابنج، بس لازم نعمل بلاكينج للهير ونحطه على الجلاس سلايد ونحط على الايه، على الكفر ونبص علشان نشوف الاكتوثريكس ولا اندوثريكس. طب سؤال، لو عندي بلاك دوت تينيا كابيتس، انا قلت المعلومه دي النهارده، تبقى اكتوثريكس ولا اندوثريكس؟ شور اندوثريكس. sure all cases of black dot tinea capitis سواء localized او diffuse دي لازم تبقى endothrix، علشان هو ده السبب اللي بيخلي الهير ينكسر. خلاص. طيب تشوف ايه في الكويتش؟ تشوف المنظر البديع ده. بص المنظر البديع ده، يا سلام على خلق ربنا، يعني ممالك وعوالم بتشوفها تحت الميكروسكوب، وحياه. يعني اللي قدامك ده حياه، اللي قدامك ده كائن حي زيه وزيك كده. يعني branched cylindrical structures، والمفروض ان فيها longitudinal septation. السبتيشن هنا is not so clear، بس ممكن يعني هنا تمام، هنا كده ده السبتيشن اهو. خلاص. وده كده دي سبورز، دي intercalary spores. خلاص. بس ده اللي احنا بنشوفه، ده الهايفي. لما تشوف ده حضرتك يبقى ده تينيا، يبقى 100% دي تينيا. خلاص انتهينا. ماشي. طب ليه؟ طب ما انا ساعات اشوف سبورز بس، هل احلف بالله ان دي تينيا؟ لا، انا عندي commensals you will see it like spores. لكن الهايفي ده الجروينج phase of the fungus. يعني لما تشوف الهايفي structures، لما تشوف الفطر بالمنظر اللي هو الهايفي ده بينتشر، ده شغال، ده باثوجين، ده مش كومنسل، ده مش قاعد لك هنا معايا. وده اللي بيخلينا لازم نشوف الهايفي عشان نحلف بالله ان ديت ايه، ان ديت باثوجينيك، او ان دي كده. الصوره دي taken by دكتور مارينا. I should not put my name هنا صراحه، يعني نكتب المره الجايه دكتور مارينا جورافلوفا MD، هي اللي واخده الصوره دي. انا بشكرها على الصوره الجميله دي، هي ادتها لي، فانا ممكن احط اسمي عليها عادي برضه. طيب العلاج. طب شفنا وشخصنا والعلاج تمام. الالترا جرايزوفلوفين اللي هو الموجود في مصر، اللي هو المايكرونايزد فورم اوف جرايزوفلوفين لاخواتنا اللي بيتابعونا من الدول العربيه، بندي 15 to 20 مللي جرام بير كي جي. وده النيو دوز. الاولد دوز كنا نقول 12.5 مللي جرام بير كي جي، ده خلاص اوبسوليت علشان بقى فيه ريزيستنس. احنا دلوقتي بندي الدوز دي 15 ل 20 مللي جرام، واحيانا لو مش الترا مايكرونايزد فورم، مايكرونايزد فورم بس، بندي 25 مللي جرام بير كي جي بير داي. الدواء ده بيديسولف ان فات، ولازم يتاخد مع هيفي ميل، وكان بي سيبريتد. يعني ممكن ادي مورنينج وات نايت ويز هيفي ميل او ويز ميلك. التوبيكال انتي فانجل سبراي والسيلينيوم سلفايد شامبوز، الايم نوت تو تريت، الايم تو ليسن ذا سبريدنج اوف انفكشن بس. يبقى الروشيتا الترا جرايزوفلوفين ممكن نقف، لكن ده طفل ممكن يعدي اخواته علشان تقلل الشيدنج بتاع الفنجاي، وانه يعدي اخواته ممكن تدي التوبيكال انتي فانجل سبراي والسيلينيوم سلفايد شامبو. حلو كده. طيب كده خلصنا الحالة الأولى، وده كان طفل في طفل 7 سنين،
طفل 7 سنين أو طفلة 7 سنوات. ركز في الحالة الثانية، أنا قعدت لك أهو، ركز في الحالة الثانية. 20-year-old female presented with itchy skin lesions affecting the scalp for 8-month duration. Physical examination showed multiple erythematous scaly patches of alopecia covered with scales and crusts. وده الكلينيكال بيكتشر بتاع الحالة. شايفين بذمتكم مش شبه شوية الحالة اللي فاتت ولا ايه؟ ولا في اختلاف؟ خلي بالك ده 20 سنة. هل برضو هقول دي تينيا؟ هل مخي هيروح ونقول ان دي تينيا؟ It's 20 years old. She's adult. انا مش شايف سكيلز بس، ده سكيلز وكراستيشنز. واضح هنا ان كان في مثلا ممكن we assume folliculitis and healed folliculitis او باستيولز ممكن. فما رأيكم أدام الله ظلكم؟ ايه رأيكم في الحالة دي؟ نقول ايه؟ بالمنظر ده انا مش هوريك، انا همشي ستيب باي ستيب. at this point انت هنا تحط احتمالية تشخيص ايه؟ انا فاكر البنت دي جات لي مع مامتها، وكانوا هاي سوشيو ايكونوميك ستاندرد، ناس اللي هم ناس هاي يعني. وجات لي العياده البنت 20 سنه، قالت لي انا بلف بقالي كتير على الدكاتره، وقعدت اكشف عليها لقيت المنظر ده. وطبعا عماله تاخد ادويه برضو وحاجات، وكل الاصابات هكذا. عشان بس ما حدش يقول لي ايه، طب وريني صور تانية. هي كلها شبه كده كلينيكال، عباره عن erythematous patches، وفي الوبيشيا او partial الوبيشيا، وفي crustaceans، وفي scales. الناس عماله تقول توكسيك الوبيشيز، في نتس. دكتوره اميره قالت في نتس. الناس عماله تقول ديسكويد اي اجمنت فوليكولايتس. كويس ان الناس بقت مايندد، يعني الناس لو بقوا مايندد بالاجمنت فوليكولايتس انا هبقى سعيد. في ناس بتقول سورايسز، كلام محترم جدا. فوليكولايتس دي كالفانز، كل ده بوسيبيليتيز. طب سيبك من التشخيصات، هنعمل ايه للمريض؟ ايه النكست ستيب اللي تعملها لهذا المريض في عيادتك؟ الله، الناس قالت لك بص بقى ده هي ليلة فانجس فكي او اتش على طول. ماشي هنعمل كي او اتش اكيد، بس الدرموسكوب خلاص ماشي. ده الديفرنشال دايجنوزيز انا برضو حطيته زي الاولاني، بكتيريال فيلوكولايتس ماشي، سيكاتريشال فيلوكولايتس، وحاطط لك نقط. ده الدرموسكوبي بتاع الحاله. انت شايف ايه؟ انا كاتب لك اللي انا شايفه، والكتابات دي جايه من التكست. لما حطيت الدرموسكوب لقيت بلاك دوت هير، ولقيت شورت بروكن هير، ولقيت شويه زجزاج هير. يا ترى الدرموسكوب خلاك تغير من تفكيرك واتجاهاتك في الحياه ولا ايه؟ ايه راي حضراتكم؟ اسراء بتقول ايوه. طيب هنقول ايه؟ ده 20 سنه، انتوا عايزين نقول على دي تينيا كابيتس؟ ده 20 سنه، السن بيلعب دور. احنا نادرا ما نشوف تينيا كابيتس في ال في حد 20 سنه. هتمشي ورا التشخيص تينيا كابيتس؟ طب بص كده، وانا بقلب بالدرموسكوب لقيت الفيديو الجميل ده، اتفرجوا عليه. في نفس المريض قمت مصوره فيديو بقى. في نفس المريض يبقى لقيت كوركوسكرو هير،
ولقيت زجزاج وبلاك دوت وشورت بروكن اللي هم بتوع التينيا كابيتس، والمنظر جاي شبه الاجمنت فوليكولايتس اللي لسه عارضها في الطفل ال7 سنوات اللي قبله. وانا بقلب بالدرموسكوب، هو البتاع ده مش هيطلع لي كده يقول لي انا اهو، ده انت معناه ان انت بالدرموسكوب بتشوف every part in the skull. طلع لي طب هو البيديكولوزس اللي جابت التينيا كابيتس ولا التينيا كابيتس جايه مع البيديكولوزس ولا ايه النظام؟ ممكن الاثنين. في الحقيقه احنا دورنا في الليترشر وحته انه التينيا كابيتس ان ادلت موجوده وبنشوفها، انا شفت شخصيا حالات كتير تينيا كابيتس ان ادلت، بس عاده بيبقى دايابيتك او واخد اميونو سبريسيف دراجز او عنده مالجنسي. دي معظم حالات التينيا كابيتس ان ادلت، لكن دي كانت في ميل وهيلثي و20 سنه وسوشيو ايكونوميك ليفل عالي جدا، جايه مع السواق وبابي ومامي وبتاكل حاجات حلوه جدا يعني. فده خلانا ان احنا نقول لك حاجه قبل ما انقل لتكمله الحاله المرضيه او الكيس دي. تينيا كابيتس ان ادلت دونت فورجيت اتس جريت ميميكر. شفت الحربايه دي؟ هو جريت ميميكر، ممكن يشبه البكتيريا الفيلوكولايتس، ممكن يشبه الديسكويد ال ممكن يشبه الاكزيما، اللايكن بلانوبايلاريز اند سورايسيس. وكل التشخيصات دي حضراتكم قلتوها من ثواني لما عرضنا صوره الكلينيكال من غير درموسكوب، بالكلينيكال بس. كلكم تقريبا قلتوا اللي انا كاتبه ده صح؟ يبقى تينيا كابيتس ان ادلت از ا جريت ميميكر، دونت فورجيت. ودي تيك هوم مسج. نكمل الحاله بتاعتنا. الحاله دي احنا نشرناها في شهر 7 اللي فات في السكين ابندج ديس اوردرز. الحاله دي نشرتها انا، وكان معايا الدكتور راجح ساعدني في نشرها، وبشطارته قدر يجمع الحاله ونشرناها. وتو بيست اوف اور نوليدج ان دي اول كيس ريبورت على تو اكزيستنج بيديكولوزيس كابيتس، تو اكزيستنج ديس اوردرز بيديكولوزيس كابيتس وتينيا كابيتس مع بعض في حاله واحده. وان ادلت هيلثي فيميل. والنوفل انسايتس مكتوبه في البيبر اهو، تقدروا حضراتكم تقروها على النت. فده كان اول فيرست ريبورت على الكو انفكشن ما بين البيديكولوزيس كابيتس والتينيا كابيتس ان ذا بيشنت. ولما اتكلمنا في الدسكشن في الحاله دي للي حابب يقرا يعني، لان ما رضيتش اثقل على حضراتكم واعرض البيبر كلها، طرحنا سؤال: هل البيديكولوزيس كابيتس قادر على نقل السبورز اوف ساتش اللي هو ترايكوفايتون ولا فايوليشيوم اللي هو مثلا واحد من الموست كومن باثوجينز اللي بيعملوا التينيا كابيتس ان ايجيبت، هل هو able to transmit the agent؟ والله ممكن. هو ثبت بالفعل ان الحاجات دي بتنقل well known types of bacteria، لكن هل هو قادر على نقل الفنجاي؟ وهل بيساعد على وجود حاجه زي التينيا كابيتس؟ ولا نقدر نقول ان الفيميل دي لو عندها لو استروجين فبالتالي عندها لو سيبام برودكشن، فبالتالي السيبام له الفانجيسايدال والفانجيستاتيك بروبرتيز بتقل مع الفيميلز؟ هل نقدر نقول حاجه زي دي؟ كل دي كانت novel insights about presenting such case. فبالتالي please don't miss a case of folliculitis in the skull. اول حاله عرضتها لك قلت لك اجمنت folliculitis. تاني حاله طلعت كلينيكالي لوكس لايك اجمنت folliculitis، مش كلينيكالي بقى، درموسكوبيكال. بالدرموسكوب هو اللي خلانا اقول ده يا حسين في فنجاي هنا، ولقينا معاها بيديكولوزيس كابيتس. وطبعا الحاله دي اتعالجت على مدار كذا شهر معايا وخفت وبقت كويسه جدا جدا، والكيس ريبورت نشرت. كيس نمبر 3. كيس نمبر 3 هو جاست برزنتيشن عادي. بص كده، ده طفل 6 سنين جاي لسكالب وعنده كراستيشنز فور 5 months.
ايه رايكم بالمنظر ده؟ يعني انا كلينيكالي بالمنظر ده هقول عليه ايه؟ كيريون. دكتوره رانيا قالت لك كيريون، زهراء كيريون. هو في الحقيقه كلينيكالي كيريون. انا شايف سويلنج شويه، covered by crustaceans, partially devoid of hair، في some pustules، painful. كل دي clinical criteria of كيريون. كلام محترم. في واحد بيقول لك ممكن سيبوريك درماتيتس، صعبه شويه تبقى associated with loss of hair بس ممكن. طب بص الترايكوسكوبي، لما جيت في الفيلد هنا انا شايف بس كراست، ادهرنت كراست وخلاص. لكن في الفيلد ده انت شايف ايه؟ شايف زجزاج هير، وكوما شيبد هير، وبلاك دوت، وشورت بروكن هير اهو. لما يتجمعوا مع بعض في فيلد واحد ده لازم تبقى تينيا كابيتس، والكلينيكال بتاعها بيكورليت ان ده كيريون. الكيريون على فكره صعب تشوف فيه بالترايكوسكوبيك فيتشرز كده، لازم تروح للمارجن بتاعه. يعني ما تحطش في السنتر اوف كيريون مش هتشوف حاجه، لازم في المارجن. شايفين المارجن هنا اللي هو سيمز لسه ستيل انتكت هير فوليكلز، وشويه بس ايه يعني شويه اريثيما وشويه كراست وشويه ترايكوسكوبيك فيتشرز اوف تينيا كابيتس. وده بيكونفيرم ان التجميعة الكوركس كرو والزجزاج والكوما شابد هير مع بعض in the same field غالبا this is a case of tinea capitis. ودي كانت الهدف من عرض الحالة الستريت فورورد دي. بس كده. يبقى انا في البداية ضحكت عليك شوية وعرضت لك حالة اسمها اجمنت فوليكولايتس. الناس الشاطره اللي كانوا مركزين جابوها ولقطوها من البدايه. اتعلمنا ان الترايكوسكوبيك فايندنجز مهمه جدا، وهي كانت الكلو للدايجنوزس. ومن غير الدرموسكوبي كنا تهنا وما عرفناش نقول ده ايه. بدأنا نعرف الكي او اتش ويتعمل ازاي. وطبعا دي مش محاضره الهدف منها استعراض الكي او اتش قوي. انا قلت لك في in short notes how to perform a KOH او a successful KOH slide. بعدين عرضنا حاله نادره جدا اللي هو الكو اكزيستنس ما بين بيديكولوزيس كابيتس وتينيا كابيتس in adult بين قوسين between brackets healthy female. healthy female مش immunocompromised. يبقى بالتالي كل حالة هير لازم تتفحص بما يرضي الله. لازم تشوفها بالدرموسكوب، ده ما فيهوش كلام. لو ما معكش درموسكوب رجع الكشف للحالة وما تكشفش عليها. ده رأيي. وأنا كده خلصت المحاضرة النهاردة. هي محاضرة كانت التيك هوم مسج بتاعتها مراجعة ريفيو of literature about tinea capitis, clinical types of tinea capitis, trichoscopic finding of tinea capitis. كان في سلايد مجمع عامل تجميعة للتينيا كابيتس. أنا بشكركم شكرا جزيلا، وإن شاء الله مع بعض كل يوم اثنين إن شاء الله الاثنين الجاي تبقى محاضرة أحسن من دي إن شاء الله. انا اعذروني على جروب التليجرام. انا والله العظيم انا يعني لسه داخل بيتي من الصبح، يعني لسه 5 دقايق قبل الويبينار. فاعذروني ما عادش عندي وقت افتح الجروب الا يعني يمكن النهارده رديت على الناس بالفويس وانا سايق. فهحاول ان شاء الله اشوف الحالات باذن الله وارد قدر جهدي قدر استطاعتي. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير ان شاء الله الاثنين الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.